Salam alaikum. C'est pas dans mes habitudes. ماشي الطبايع ديالي انا باش ندير الفيديوهات باش ندير فيديو في السياره، فهمتي. المهم جابتها ظروف وكان خصني لابد من نفوق، حيت الا موا جي ان بروبليم جي بوكو ترو دو ميموار، فهمتي. الا ما درتهاش دابا ما حد مفكر، حيت قريت واحد لارتيكل على الحليب وقلت والله تا ماشي قريت واحد حاليا دروك، وقريت واحد يا جكوا البارح ولا البارح على الحليب، وبقى في عقلي واحد الفيديو اللي كنت درت على الحليب، درت جنوب دو فيديو على الحليب وبالاخص بليس كو دو جكوا ميم 3 فيديو درت، ودرت وحده في افران اللي فريمون شافوها، درتها 360 اللي تكلمت عليها على الحليب، وتقريبا 50,000 اكثر من 50,000 واحد شافوا هذيك لا فيديو، والاغلبيه دي كومونتير ديال الجزائريين كيقول لك لا حنا عندنا لوزينه د الحليب، حنا عندنا الحليب كنتجو كثير، فالمهم بحال تقول هما راه كيغرقوا في الحليب، كيعوموا عندهم لي بيسين ديال الحليب، فهمتي. الوغ كو موا كنقول ملي كنتكلم على الجزائر كنتكلم على الحكام الجزائريين كي نو ميم با ايتي فوتو، اللي ما كانش ما حاولوش يديروا لوزينات شركات ديال الحليب، ومن بعد مع المده يطلقوهم للبريفي، فهمتي. ليطال اللي عند الدوله هي اللي عندها الفلوس، عندها الدراهم، وهي اللي خص دير المشاريع، تطلق اليوم المشاريع وتشجع المشاريع، ويمكن ليها كاع هي بنفسها دير دي زيزين، تجيب لامبورطاسيون، كدير الاراضي، عندها الاراضي. الجزائر تبارك الله راه سي لو بلو غران بيي دافريك، عندها الاراضي، تاخذ دي ميلي ديكتار ودير دي فيرم، دير دي البقر، يجيبوا البقر ويغرسوا الفراج، يغرسوا الذره، يغرسوا القمح باش يوكلوا هذوك البقر اللي غينتجوا الحليب، تولي اون يوزين اون اندستري لاتيير في البلاد. ولكن الحكام الجزائر ما عندهمش العقل، هذيك الافكار، هذه الافكار ديال لصالح المواطن الجزائري راه ما عندهمش، فهمتيو. هذا الشيء ولو انا دابا غادي نتحول لواحد الارتيكل وتبعوني فيه، فهمتي، باش ما ننساهش. بون الوغ اون سو ريفوا سور لارتيكل، ماشي غير ارتيكل واحد، كاين شي جوج لي زارتيكل ولا ثلاثه لي زارتيكل غادي ندوزهم لكم، نبينهم لكم، وباش تعرفوا باللي انا ما كنتش كنتكلم في الخوا، فهمتي. ونطلب من الجزائريين هذوك اللي كيعيروا، هذوك جمافو، هادي هذا قلت لكم هي اون شوز كي فو كومبروندر. اون مونتاني، جبل ما يمكنلكش تحركه، والجبل ما كيتحركش، الجبل كيبقى ديما هو هذا هو عيقو، فهموا. ولا هذا تمشي ديروا الفيديوهات عليا، تمشوا نابورت كوا تخربق، انا ما مسوقش ليكم، فهمتي، راه ما كنتسوقش لكم. جو نسي ميم با سي فوز اكزيستي، موا جو سوي لا بور دينيغري لو بوفوار الجيريان. وهذوك الناس اللي كيقول لك كيف الشعب الجزائري، كيف الحكام الجزائري، كنقول له يخ منكم تا نتوما، فهمتي. هذوك الجزائريين اللي كيقول لك بحالنا بحال حكامنا، وكنقول لكم انتم خنز، فهمتوا. اوكي على الطريق. هذه الاولى من الفيديوهات اللي كنت درت وتكلمت على النقصان د الحليب، ولا ها هي مكتوب لو تيت ديالها لالجيري مونك كرويلمون دو لي، فهمتي. هانتوما تسمعوا كنتكلم على الحليب السوبونسيوني. وهذا الفيديو اللي كتشوف راه ماشي ما دارتش في الجزائر، فهمتي، هذا دارت غا دون ان سوبر مارشي ماروكان، تفهموا. داير حتى هاد الماركه كمان راهم مخرجين انظمه ماروكان، هادشي اللي خصنا نتعرفوا. المهم هذه الاولى من الفيديوهات، غادي ندوز لكم الفيديوهات. صباح الخير. اليوم غندير واحد الفيديو قصيره، هذه واحد الفيديو قصيره اللي درت لكم بوغ اسيي دو كومبروندر تكلمت على بروبليم كي سباس ان الجيري.
Aujourd'hui, la vidéo 360 je vais faire, elle va traiter du problème du lait en Algérie. Que par beaucoup d'Algériens sont rentrés chez moi dans ma chaîne. Non, ça n'existe pas chez nous, le problème de lait. Alors bon, d'ailleurs, المهم اللي بغيت نقول في هذا الشيء كله وهو hier, c'est pas compliqué, hier, j'ai lu un article sur Algérie Focus. ذاك l'article كيقول لك بلي راه السلطات le gouvernement va faire en sorte d'empêcher d'interdire les cafetiers القهوجيين. كيف غيديروا يحيدوا الحليب سوبفونسيوني باش يدوز الثمن الحليب العادي. جميع الوسائل هذه شي عامين ولا شي كانوا يديروا هذه الحيله، كانوا قال لك راه غادي يحيدوا الحليب في ساشي اون بلاستيك باش يديروه في الحليب اون بواطون كارطون كيف كيدار دابا في جميع الدول. ولكن الشركات قالوا احنا ما يمكنش لينا لو بري ديال الساشي اون بلاستيك والتترا باك ماشي بحال بغاو يدوزوه ديريكت لو بري اللي كاين، لو بري ديال الحليب نون سوبفونسيوني. ناضوا شي وحدين في الحكومه، ماشي الحكومه، في الشعب ولي زاسوسياسيون كلشي قال هذا الشيء راه المهم اللي بغيت نقصد وهو النظام خايف من الشعب ينوض، حيت لي سوبفونسيون باغيين يحيدوهم وما عرفوش كيف يحيدوهم. ودروك دابا غندوزكم واحد الارتيكل اللي غادي تفهموا الهضره اللي كنقول احسن من هاد لي فيديو هذا. هانتوما بعدا هذا الارتيكل ديال البارح le lait, la pénurie de lait en sachet s'installe encore à Eltarf, puisque les chaînes, le cola, la chaîne, n'en finissent pas devant les crémiers. Et quand le client trouve le lait, il le paye 30 dinars au lieu de 25 dinars. Par ailleurs, le client est contraint de prendre 3 sachets en achetant un sachet de petit lait. ou un sachet de lait de vache à 45-60 dinars. المهم الكليان ما خصوش يشري الحليب بوحدو سيبونسيون بوحدي. الا جيتي تاخذ الحليب بوحدو سيبونسيون راه ما يعطوهش لك، لابد ما يلصقوا لك شي حاجه اخرى مع الحليب. فهمتي هذا الشيء؟ وهذا الشيء راه ماشي انا، سي ان ارتيكل. هانتوما هذا الارتيكل قراوه فين كاينه، هو كاين دون ان سيت الجيريان اي سي ني با ان سيت ماروكان. جو نانفونت ريان. الجيري 360. ها انتوما كتكذبوني تقول لي الحليب موجود الحليب موجود الحليب موجود. ها الحليب ها هو واش موجود؟ واش مكتوب هنا؟ بينيري دو لي اون ساشي كوكوميتونت. فهمتي لو لي لو بينيري دو لي اون ساشي سانستال انكور ا التر بريسك لي شين فين. المهم ها الارتيكل قدامكم واش نقرا عليكم. فهمتوا؟ ها نعطيكم ارتيكل اخر دابا عاوتاني. Toujours sur ma page Facebook, Hantouma, Diaspora Sahraoui bien sûr. L'Algérie est-il vraiment un pays souverain? واش الجزائر دولة حرة مستقلة libre وكل شيء؟ فهمتي؟ C'est la question que l'on est tenté de poser lorsqu'on prend connaissance des factures de divers produits alimentaires importés par l'Algérie depuis l'étranger. وهذوك الناس هذا الارتيكل اللي من درت بغيت نبينو هذوك اللي كيشرقوا عليا فمهم واللي كيحلوا عليا فمهم الجزائريين، دوك صحاب الشتاء. ما كندوش الجزائريين اللي داخلين سوق راسهم، دوك الشياته اللي كيقول لك حنا عندنا دي زوزين برودوير دو لي وداك الشيء. انا نقول لكم واحد القضيه لهذوك الحلان اللي كيحلوا فمهم. واش كتعرفوا جيل ديال الناس، جيل c'est-à-dire durant 40 ans, une quarantaine d'années ولا une quarantaine d'années ديال جيل ديال الناس عمرهم ما شربوا الحليب ديال البقره، الحليب ديال بزازل ديال البقره اللي ما كاينش. لا ماجوريتي 90% دي زالجيريان واحد الجيل منهم
ما شربوش الحليب ديال البقرة، شربوا ديما الحليب ديال الغبرة اللي كيجي من الخارج. واش كتعرفوا راه دوبوي توجور شحال من عام، من نهار استقلت الجزائر الى يومنا هذا، ماشي ما استقلت، ملي كانت استقلات كانوا عاد شويه د البقر كانوا، ولكن ملي دخلوا فلوس البترول ولا كيتسيروا الناس ما بقات دير لا بقر لا ما بقات هملات الفلاحه وهملات الالفاج، فهمتي. ولهذا انا هاد الناس كنقول لهم راه ديما شربوا الحليب ديال الغبره اللي كيجي من الخارج. ما كانش 1 مليار 41 de dollars pour le lait, 1 milliard de dollars pour le sucre. L'Algérie dépense beaucoup trop d'argent pour se nourrir depuis l'étranger. فهمتي. وانتوما كاع الحليب اللي كتشربوه وفهموا الحليب اللي كتشربوه كيجيكم غبره. ما تبقاش تحلوا عليا الفم تقول لي درنا لوزينات. اي درتو لوزينات، عرفتوا ديالاش لوزينات؟ ديال تخلطوا الماء مع الغبره وكتبيعوا الحليب، ماشي لوزينات ديال لي فيرم دو فاش ليتيير. خصك هذا هو الفرق. انا ملي شي واحد كيقول لي عندنا لوزين د الحليب، معناتها راه عندهم دي سونتاني دي ميلي ديكتار مع الفوراج مع الذره مع لو مايس القمح وداكشي والفصه وداكشي، وكيوكلوا البقر اللي كيعطيوهم الحليب وكيبيعوا هذاك هو اللي كيتسمى وزين د الحليب. ما لوزين د الحليب باش تنوض تجيب الغبره من الخارج والماء الروبيني وتخلطوا وتبيعوا للشعب تقول لي عندك وزين، كتضحك على عباد الله. والمهم ها انتم دابا فهمتوا، وريتكم باللي شحال كتجيبوا ديال الحليب، مليار ونص قريب، مليار ونص 1,410 مليون 1,410 مليون دو لي ديال الغبره كتجيبوها من لا، فهمتي. فوالا l'Algérie est-il vraiment un pays souverain؟ واش نتوما تقولوا لي نتوما قادين استقلال الغذائي ما عندكمش. الاستقلال الغذائي هذه الدوله هاد الحكام ديالكم اللي كان عندهم اللي كان ممكن يديروا استقلال الغذائي ل 40 مليون الجزائري ما داروهش. وتجوا نتوما تقولوا لي هذوك حكامنا اللي عايرهم عايرنا. الله ينعل اللي ما يحشم.